عليكم خاوتنا، نحييكم من حداده لحداده. نشكروا الانسان اللي شرى هذا الشيء للناس تاع جماعة اولف، منهم les couches، les lingettes، ثاني واش كاين qualité؟ كاين les compresses. compresses، كاين تشكك وقيله. تشكك. كاين. الحمد لله رب العالمين. خوتنا دعيو له، رانا نشارجيو، مازال يلحقونا les baskets، مازال يلحقنا concentrateur، مازال يلحقوا صوالح، ونروحوا للجمعية نسربيو لهم حسب الطالب. كاين تانيك برج باجي مختار، كاين واحد المريض ولا زوج نبعثوا له تانيك زيادة في الخير خيرين وهي رايحة. donc تشارجات اليوم من الخميس نكونوا في واسمها اولف. في اول. واللي حاب يجي معنا مرحبا به، نشاركوا الدراري الصغار الفرحة هذيك. الوليد اللي قال لك خصني صباط، خصني serviette، تقدر تجيب تشري وكذا، وانت مع الزوجة ديالك ما عندكمش واش دير، تروحوا لتونس، دير طيارة حبت اضرار، واحد l'hôtel هنايا من راقن ندير له publicité باش تجي سياحة وتجي معنا وتشارك في الخير، وربي يبارك لك في مالك، في اهلك، في بلادك، في والديك، في ولادك. حاجة سهلة، تخسر 10 وتربح ذنوب، ولا تخسر 10 وتربح الحسنات وطيح البركة في البلاد هذه. ربي يحفظكم، تحياتي لكم، تحية الجزائر. انا.